جاهزة حبيبتي؟ ماما يلا خلينا نروح. ليلى ضبيتي الأدوية؟ ايه ضبيتهم يا حبيبتي. جاهزين خليل؟ نروح نفطر بالمضيق أول؟ شو رأيك يا ماما الحلوة؟ بالمضيق؟ ايه موافقة؟ يلا لكان. هاتي أنا بحملها. اوعى دكتور اوعى، انا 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 بغار، بغار كثير. خلص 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 دكتور، انا بغار بغار. خلص خلص انا بغار. لا اخي بلاها الله يخليك، بغار انا والله بغار. انا بغار يا الله يا الله يا الله يا الله. انا بغار بغار يا شباب. يا همي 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 دخيلك يا همي، اخ يا همي. خلص دكتور خلص، اخ يا الله. قوم وقف لشوف. اخ يا الله دمع عيوني. شو بقو؟ لا تخافوا ما رح اعملكم شيء. انا اللي ما عمل لي شيء ما يخاف، ما بأذيه. لا تخافوا. اسكت وبس. حاضر. غمض عيونك، مد ايديك لهون لقدام. عفوا. مدهم مزبوط. فوش لقدام، قوي أكتر. هلأ لفوق، قوي أكتر كمان. نزل. خلصنا؟ مرضي خطير؟ معناته ما معي شيء. رجعوا على غرفته. شو؟ استغفر الله. على مهلك، يعني ليش هلأ لتسطحوني؟ بروح مشي أحسن. استغفر الله. لا وكمان رح يربطوني، لا حول الله. يلا اربطني لشوف. انتبه انتبه، ايدي مجروحة. ها؟